تاعي اهلا. استغفر الله يا ربي، كنت راح ندير حاجة ونسيت. راني قاعدة نطلع في واحد الفيديو في تيك توك. Je t'aime, je t'aime, je t'aime، وانا je vous aime, je vous aime, je vous aime. قلبي شراكم؟ Water cream okay. اه دوك انا هذه مكتوبة ب l'anglais. تسمى ماهيش crème de nuit، ماهيش مكتوبة فيها night cream. ايه هذه je sais la vitamine C، هادو زيها صح. Okay نفرز نحي عليا الشي هذا من هنا. روفيا حنينه فيها الفم بركي، عمري ربي يحفظك حبي انا ولا اللي يعرفوني عبالهم بيا حنينه وخاطيني كلش، بصح اللي يدور بيا يا على خير. اللي يدور بيا راه وجهي صحيح. المهم شفتوا البارح واش صرا في ال live كي كنت فاتحة لكم، يعني حبوا يجوا يقتلوني من الاخر. يعني هادوك اللي جاو البارح c'est sûr هما اللي جاو المرة الاولى، parce que déjà جيتو سرقتو ديتو كلش، علاه ترجعوا؟ علاه ترجعوا؟ Je comprends pas. روحي ترقدي، هي ما يرقد غير المتهني يما الحنانه. روحي قالت les filles abonnez-vous à mon compte، قولي والله، قولي والله اما الحنانه تجي تستقطبي les abonnés من عندي انا. الاشهار بالدراهم ماشي بلاش. هادو تاع la mer نستخدمهم قاعدين يطايشوا هكاكا. ما نزيدش نشري les crèmes خلا حتى نكمل هاد الشيء اللي عندي كل، c'est fini. 5500 هذه واشنو؟ هذه كريم، هادو des crèmes كل نكملهم البنات. هذيك تاع اللازير، يعني راح ندير لازير. واش صرا اختي؟ واش صرا؟ احكوا لها اللي كنتو البارح في ال live. شحال نحكي لك؟ حبوا يدخلوا عليا encore. Je sais même pas c'est quoi ça. بدلي الدار في اقرب وقت، كي نقدر نبيع هذه من شرخه. بارفان نحط les échantillons كل هنا نستخدمهم نكملهم، ما نزيدش نشري parce que راني قاعدة نبدر. التبدير هذاك ماهوش مليح. نكمل الشي اللي عندي كل باه نشري des crèmes جدد، صاي ما نزيدش نشري. هذه تتخبى حتى هادوك les crèmes نحطهم هنا، نحيها عليا من فوق البيرو. البنات لازير راني حكمت rendez-vous بالثلاث ان شاء الله، راح نبدا ندير لازير. شفتوا هذيك اللي نحات لي الوشم، هذيك اللي كنت ندير عندها لازير نحات تتخبى، كنت ندير عندها لازير نحات لي الوشم ياك اللي عندي لهنا كان ما كانش، هاهو راح. وهذاك الوشم الكبير اللي عندي لهنا نحاتهولي. ايا قررت شوفوا اني نعمل اللازير نتاع الشعر، ولكن كاينه مشكلة. متخافيش روفيا، ما نخافش راكم عبالكم بيا مقرمده. كاينه مشكلة، المشكلة اللي هي لازم نديرو بالموس، نحو الشعر بالموس باه نقدرو نديرو laser. Donc انا اليوم قبل ما نرقد راح ندوش ونحي بالموس، وبالثلاث الموعد تاع لازير. المشكلة الكبيرة c'est quoi؟ انا الموس ما نعرفش حتى نشدو، ما نعرفش نستخدمو. ممكن راح ندخل في اليوتيوب نشوف كيف ينحو الشعر بالموس، ما نعرفش. انا طول حياتي ندير غير la cire. قداه يقعد به ينوض؟ ما ينوضش باللازير، ما ينوضش à vie. دوك نبقى ندير les séances. قالك من séance، ça dépend، كل وحده ونوع الشعر اللي في جسمها. قالك من جلسه حتى ل10 جلسات، كل شهر جلسه. Il vaut mieux نبداه درك في الشتا خير، parce que في الصيف c'est pas bien، مع الشمس، البحر وكلش، c'est pas bien ديري laser. Est-ce que صح لازير واحد اللون؟ هي نوريلك، باينة spécialiste تاع موسى. حبيبتي يا اختي، ندير انا واش خاسره؟ C'est pas grave. انا je vais payer un forfait تاع 10 تاع les séances، راح نخلص حق 10 séances. كي حندير غير المنطقة الحساسة ولهنا فقط. انا اصلا يديا البنات jamais نحي الشعر في يديا، jamais في حياتي نحيتو، نحبو والله، نشتيه الشعر تاع يديا، il est beau. قولوا واش تحبوا، قولوا يد تاع راجل، قولوا je m'en fous، كان ما دخلني، نحبه. فخاضي ما عنديش الشعر، سيقاني نحي بهاد l'appareil. انا وين هي هادي؟ كنت وفرتهم لكم في l'Algérie، تشفاوه هادي. اوه، تنحي على الكيف، c'est très غي 6 بزاف. لا، انا راح نخلص 10 تاع les séances، قالت لك 10 يتنحى نهائيا. 17 ديك الدنيا، والله ما نعرف اسمها حبي. هادرين هادرين. شكون فيكم اللي دايرة لازير قبل تعطيني رايها please. Mais l'appareil c'est la même chose que le rasoir؟ Non، c'est pas la même chose. L'appareil كي نحي بها انا في سيغاني ما ينوضليش الشعر على شهر، تنحي لك الشعرة من جدره، ça fait mal البنات. انا دايرة يوجع، ماشي la lumière pulsée. كاين هذيك la lumière pulsée اللي ديريها وحدك في الدار، وكاين لازير، فرق بينهم. قداه يقعد؟ ما ينوضش، ما يزيدش ينوض. كي تكملي les séances تاعك ما يزيدش ينوض à vie، غير لكن هزيتي بالكرش يرجع ينوض لك شويه، ومن بعد كي تولدي تعاودي ديري زوز ولا ثلاثة تاع les séances يعاود يروح شوية في la zone intime. خلايا oui، ça fait mal في le maillot، ايه ça fait mal كيما la cire. انا la cire ما يوجعنيش. شوفوا ما تبقاوش تخوفوا فيا، jamais نحيت شعر تاع وجهي يا اختي. Tu dois faire le rappel une fois par an. ما يوجعش صحة، mais تولي تروح يوجع شوية والله. ما يزيدش الشعر. 9 مرات يا اختي. راه شوفوا، راكم ما كمش مفرقين بين الليزر، la machine الكبيره، وبين la lumière pulsée. اختي يوجع ما يوجعش، je m'en fous، نروح نجرب. هي نقعد انا ب la cire كل شهر، عييت. قال لك اللازير، انا الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، ما عنديش زروقيه، I don't have زروقيه وهذوك les taches، ما كاش والو، ما عنديش الحمد لله يا ربي، لا لهنا لا لهنا والو. كي لون فخاضي كي لون وسمو جسمي كامل. ولكن قال لك اللي عندها الزروقيه ينحيها لها، وقال لك اللي عندها هذاك الشعر تحت la peau ينحيهولها. شتو كي نديرو ب la cire، des fois هكا تقعد لنا هذيك الشعرة تحت la peau ما تحبش تنوض، لازم حتى تخرجيها. فهمتوني البنات؟ Tu as beaucoup maigri. روحي قودي. J'ai un miroir, j'ai pas besoin que tu me le dises. قال لك ينحي داك الشعر اللي تحت الجلده، قال لك يبيض. يعني يوحد لون البشره. الحمد لله لون البشرة موحد. درك ما فهمتش. هرواحي يا اختي، هرواحي، bloque، allez اجري. تهبلي متابعة من سكيكدة، عمري اهل سكيكدة، مواح عليكم. ويرطب بزاف كي la cire. شتو كي la cire كي ديري المرة الاولى تقعدي تزلجي، تقعدي هاك la peau تاعك رطبه كي تاع ال bébé، قول عليك jamais كاين عندك الشعر، غير après 2-3 semaines يبدا ينوض هذاك الشعر. انا نكره الشعر. C'est définitif، tu seras tranquille. اختي ان شاء الله ما فمك ربي. de toute façon نعطيكم رايي الصريح، كيما شفتوا في اللازير كي درتو هذاك انا حيت به الوشم، عطيتكم رايي الصريح. هكاك بصح طبعا ضي يدخلوك امراض ماشي مليح. روحي قاودي، روحي اللي اخترع اللازير. انتي مني تنوضي وانتي قاعدة في داك الكرسي ولا ديك المطرح ولا داك ال canapé، حفرتيه من القعاد. وانسان طول حياته وهو يخترع، مخترع لك لازير، تجي انتي تقولي له امراض. يا اختي راكي تصبري في روحك parce que ما عندكش الفلوس باش تروحي ديريه. قولي راني نصبر في روحي parce que ما عنديش الفلوس باش نروح ندير اللازير. ما تجيش تقولي لا يدير امراض، ما يدير حتى امراض لازير. انتي راكي بشوية هاك على قلبك تبني عليه، غير بشوية خويا اسكت، خلي نقول لهم راك تيكو جاو عندك الفلوس راكي درتي لازير تافني في كل داخل، تاش عرفني في كل داخل ديريه. والله زين يا اختي، دوكا انسان يخترع لك حاجة باه يضرك بيها، لا الناس كل داروه. ما عندكش يا اختي امرك لله، واش راح نقول لك، امرك لله. صبر، صبر جميل والله مستعين يا اختي، صبر جميل والله مستعين. كاين شوفوا ديك لازير ينحي cicatrices الجسم، الحمد لله جناعيه. هاي المراة دارتو عندها 6 سنين ما عندها والو. كاين لازير نتاع الوشم وحده هذاك spécial، كاين لازير تاع الشعر وحده spécial، وكاين لازير تاع les cicatrices وحده هذاك تاني spécial. قداه la séance كل institut ولا séance تاعها بشحال. L'adresse s'il vous plaît. دركا كي نبدا نديرو ن partager لكم، رايحة ندير عند نفسها بعد هذيك اللي دارت لي، parce que انا اللي ندير عندها اللي نحات لي الوشم هذيك البنات spécialiste غير في الليزر، حياتها كاملة تقرا غير على الليزر، متخصصة في حاجة واحدة فقط في الليزر. دير لك الليزر تاع الوشم تنحي لك الوشم، دير الليزر تاع ال cicatrices، دير تاني واحد الليزر يشدو به الوجه، دير الليزر اللي نحيو به الشعر، فهمتوني؟ Donc انا هذيك الانسانة شفت فيها نتيجة، ها دارت لي نحات لي الوشم اللي لهنا والوشم اللي لهنا. Donc اختي مادام عجبتني خدمتها نكمل عندها، صح ولا لا؟ بلا ما نروح نشوف بلاصة اخرى، parce que تعرفوها هذيك ساناناس، هذيك عندها قناة في اليوتيوب نحبها نموت عليها، واحد الفرنسية هذيك كانت دارت الليزر اللي نحيو به الوشم وما داروه لهاش مليح، ما عندهمش خبره هذوك اللي داروا لها. Eh ben شتو كيما نقولوا الالي كان عندي، شوفوا انا راح هي لا قعدت لها هذاك كيما نقولوا كان عندها قعد لها لونه ابيض، حرقوا لها البشرة تاعها، فهمتوا كيفاه؟ هيا voilà. لا هذه عند عيادة، هذه ماشي esthéticienne، لا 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 هذه دكتورة عيادة. عندها en fait في العيادة عندكم une salle d'attente، وعندكم ال cabinet نتاع الطبيب، وعندكم ال cabinet نتاعها هي فقط. هي وكاين cabinet تاع واحد يخدم غير المشاهير، الاسنان، غالي. لا لا، ماشي هذه هكاك، ما تخدمش على نية، هذه دكتورة. لا لا، دكتورة. روفي افرزي لي بنتك، هاي قديها، روح دوك نيكلك باباك bloque. اروح الكبول، ارواح ارواح. Tu connais Marion Caméléon؟ نحبها، نموت عليها ماريون. J'aime trop regarder ses vidéos مني كان عندها داك الكلب تاعها قبل ما يموت. تعيش يعطيني قرعه ريحه. قولي والله وين حال هادي؟ هنا في باريس. Pourquoi tu réponds pas، Roufia؟ Où t'as fait tes lèvres؟ Je vais vous partager le contact la semaine prochaine parce que je vais retourner faire un jawline. غادي ندير un jawline، voilà. راني راح نرجع الاسبوع الجاي ندير jawline ونبارطاجي لكم. بريتو سبك ايمن. شكون ايمن اخو؟ حسبي الله ونعم الوكيل. برد يقتل. راني مشى على الشوفاج تاع بيتي والشوفاج تاع الصاله والشوفاج تاع بيت مايفا وبردانه. Non، وجهك شباب، خليني يا اختي. فشلف يديروا 800,000 الحصة. اش من 800,000 الحصة؟ هذاك راه la lumière pulsée يا اختي. مدام، فرق بين la lumière pulsée والليزر. الفرق بيناتهم انها la lumière pulsée ما توجعش والليزر يوجع. الفرق انه la lumière pulsée يديروها لك رخيصة والليزر غالي. الفرق انه la lumière pulsée ما عمرها راح يكون فيها نتيجة والليزر فيه نتيجه. كاش ليزر ب 800,000 اختي، يكذبوا عليك. راكي تعبانة تعبانة خلاص، اقسم بالله je suis pas bien. نكذب عليكم؟ ما رانيش نرقد، ما رانيش ناكل، ما راني ندير في والو. Je suis pas bien. شفتو معاكم في ال live البارح، حبوا يدخلوا لي للدار، شفتو كلشي بعينيكم. كي على بالك علاه تسقسي فينا؟ الزواخه، الزواخه هي اختك. عبالك واش معنى واحد زواخ؟ Par exemple يقول لك عبالك اختي انا راني شوفي دايرة كيكو، دايرة مثال نعطيك معنات الزواخه. اذا امك ما علمتكش انا نعلمك avec un grand plaisir. Par exemple تجيك وحده تقولك يا انا عندي ال gloss تاع كيكو، شوفي راني مدايرات، وهي تبرتش، هذيك زواخه. اما درك وحده كيفي تقولك شوفوا البنات هاد ال gloss تاع كيكو من احسن les gloss في العالم، ودير هذه الحاجة تاعي ملكي، واما بنعمه ربك فحدث. ده ما اسموش الزوخ، اسمو انتيا عندك مرض نفسي، ما تحبيش تشوفي الناس عندهم حوايج وانتي ما عندكش. صح ولا راني غالطه البنات؟ Les VIP تاعي répondez ولا المسمومه هذه من صدرو please راح تشوه العرق نتاع قلبو. ولا ما كاش منها حبيبتي. الوشم راهو على الجلد، يعني في الطبقة الأولى والثانية تاع الجلد. الوشم العروق راهم لتحت ماشي في الجلد. الجلد حاجة والعروق وداك الشيء حاجة واحدة أخرى. Tu as raison. والله البنات قولي هي. قالك j'ai pas compris حبوباتي. T'as pas dormi؟ Non ma chérie, j'arrive plus à dormir, je vous mens pas. ما راني نرقد، ما راني ناكل، ما راني نشرب، ما راني قاعدة ندير في والو. نكذب عليكم؟ ما راني قاعدة ندير في والو، j'arrive pas. البارح معاكم في ال live وحابين يدخلوا لي في الدار وسمعتوا كل شيء وشفتوا كل شيء بعينيكم، يعني وانا في داري وقاعدين يسمعوا فيا قاعدة نهضر معاكم في ال live والضواو شاعله تاع داري. C'est dur، اقسم بالله c'est dur البنات. هاد la situation اللي راني عايشتها c'est très très dur. والله je me sens pas bien, je me sens vraiment pas bien. نكذب عليكم نقول لكم راني لاباس عليا وراني ما رانيش لاباس عليا. بنتي راها راقده لهنا في بيتي، elle veut plus dormir dans sa chambre. بنتي 3 4 تصبح كل يوم نلقاها بايلة على روحها. بنتي كرهت الدار. شحال ديري tuto make-up؟ Ça dépend ma chérie. نقول يا خليا. يلا نخليكم، انا نقول لكم love you all. نشوفكم غدوه ان شاء الله. شوفوا البارفان تاع مايفا، جابتو لها جارتي، عطاتو لها. كود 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 Givenchy هذاك l'irrésistible، والله ريحته مليحه. شوفوا درتهولها، درت لها شوية راحت به l'école، راحت ورجعت والريحه بقات فيها. هذا تاع Givenchy l'irrésistible. Oui, je vois bien بنتي دايرة هاد le parfum، بصح باش نديرو انا non. C'est un parfum qui sent bon, c'est un parfum floral mais pas plus quoi. ماشي لوحده ancienne كيفي انا، ancienne كيفي لازم لها بارفان تاع. نحبكم les VIP تاعي. راني درت لكم فيديو تاع les parfums في التيك توك، روحوا شوفوها. درت لكم فيديو تاع les parfums وبارطاجيوها les VIP كل اللي تعرفوهم تاعي. نحبكم حبوباتي. يلا bonne nuit، والله je suis fatiguée. راح نقعد مقابله la télé, puis voilà, si j'arrive à dormir je dors, si j'arrive pas, bah je dors pas.